أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات ربي وتسليماته تترى وتتوالى إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، أيها الأحبة الصائمون القائمون المتبتلون، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته، وتحية من عند الله مباركة طيبة. أنطلب ربي سبحانه وتعالى أن يقبل سجن صلواتنا ونوافلنا وتلاواتنا، وأن يبلغنا ليلة القدر إن شاء الله لكان في 10 الأواخر، في أيام مباركات، أيام كلها خير، كلها فتح، كلها نفحات، كلها عطاءات من الله سبحانه وتعالى. ربنا السود ليلة القدر حتى نشهد خيرها ويفتح علينا من أبواب الخير والبركة من الله سبحانه وتعالى. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. ربنا السود ربنا الخيرس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتبنا فيها من عتقائه من النار. رب سبحانه وتعالى يقرن في سورة الروم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. اسم ربي سبحانه وتعالى يتبين بأنه من آياته سلايات استيزعلك، من آياته العظام أنه يخلق نفس جديد. رب سبحانه وتعالى خلق جميع البشرية، وكل مدن في العالم عبر القرون، وكل ربي سبحانه وتعالى يخلقن من التراب، يخلقن سجدي. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. اسمه سجدي يدول بنادم سبحان الله العظيم، يتجور، يدول بنادم يتحرش، يتحسى، يخدم، يملش، يطارو، سبحان الله العظيم. اسمه كيف ربي سبحانه وتعالى يحول تلك المادة اللي كان نصنت جميعا. ربي سبحانه وتعالى لا يوفرت رب العالمين لا ينشرت لي شنانخت. كيف ربي سبحانه وتعالى يحول لي المادة نت ولد بنادم. كما قلت، أو القاعدة لا يشذ عنها أحد، حتى سيدنا عيسى عليه السلام، ولاد سيدنا عيسى، رغم أنه اسم الولادة عجيبة، اسم ترى سيدنا عيسى وجا نحدو ضد ليس ماشي السن، يعني ولادته أصلا معجزة. معه مني ربي سبحانه وتعالى إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب، ثم قال له كن فيكون، الحق من ربك فلا تكن من الممترين. إذن أعجبت المعجزة من يعني معجزات خلق الله، كيف ربي يحول يجدي أدي ولد بنادم. سبحان الله العظيم، سبحانك يا ربي، ما أعظم شأنك وأعز سلطانك. ولكن ربما حدنا نادي سول قال لي ما روم صح، وعمري من نرقب ربي يعني يخلق مباشرة السوفغ تسجدي السوفغ ديال قلب بنادم. أما شي نسن باللي عملية اسم الولادة النغشنين تكاثر التناسل يعني تكون بالعلاقة بين الرجل والمرأة، تكون من النطاف، تكون يعني من الماء الدافق، من الماء المهين. اسمه بتت تفسير ومولي يعني بيلا، يعني أين مصداق هذه الآية؟ واللي كان رقبت الواقع عمري من رقب يجدي يدولد بنادم. اسم ربي مش قاري يخلق مني تسات نركب. ربي سبحانه وتعالى داني إخوان الكرام إلا يشير إلى الإنسان الأول داني، يعني حقيقة نشين اسم ربي الجنة تكاثر يعني من النطاف، من يعني من العلاقة معروفة بين الرجل والمرأة. بس ربي قرن فكرت الأصل دولت إلى أول إنسان خلقت بيدي. شنو ربي سبحانه وتعالى طبعا تعالى الله عن التشبيه. بنادم من الزوار عند بابا آدم عليه السلام، رب العالمين قرن اسمه خلق تجدي، وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
اسمع قبل ما غادي يساوي التكاثر بالنطاف بالماء المهين، زار ربي سبحانه وتعالى يخلق، اسمع خلق الانسان الاول، يخلق ربي سيجدي او نجدي ربي سبحانه وتعالى يكمل يفصل تجاري ديطايات رب العالمين. بابا ادم عليه السلام وجي خلقت من الرمل مثلا، يخلق سجده من الليل، يخلق تيكني جديد، وانما ربي سبحانه وتعالى يتبين لنا باللي خلقت سلخت خلق من طين او نطينو رب العالمين غني شبه باللي ديك قلنا مسمس ديك تلخت اللي انتبرشت من صلصال من حماء مسنون. حماء مسنون ينضلوض اسمها ديك تلخت متغيره، اسمها يبدل اللونس، يبدل كذلك حتى الريح يعني تقول تبرشت انلوض مني انلوض حماء مسنون. ربي في آية أخرى من طين لازب تلخت لن تلصق. في آية أخرى ربي سبحانه وتعالى خلق الإنسان من صلصال كالفخار. ماشي نرقد قد صحاب الفخار إلا خدمنا القلات نين، نخدم الجدوين نين، الأواني الفخارية تغيك الوقت ربي سبحانه وتعالى يخلق بنادم سكيفيتني، اسمه يشكل رب العالمين بابا آدم عليه السلام، يشكل تسلخت من هذه او الطين الوسع اسمه اللي يبرشن، اللي تغير لونه تغيرت رائحته، يرتد ربي صلصال اسمه ديك تلخت لنتقور. الفخار ربنا صلصال كالفخار، خلصال كالفخار. بعد ذلك ربي سبحانه وتعالى يعني بعد يخلق بابا آدم عليه السلام نفخ فيه من روحه، نفخ فيه من روحه، وهذا هو الأصل. أي دون يتصح البنادم كما سنأتي مرة نحاول نبين يعني بعض من الحكم، نسول عن بعض من الحكم لأن هامي ربي سبحانه وتعالى يخلق بنادم سيجدي، بتد الرسائل بتد الميساج لأن بنادم يعني يستفيدها. إذن فقط تسمع أول شيء ندركون أو الحقيقة باللي يعني ما معنى خلق الإنسان من تراب، يعني بابا آدم إنسان مزوار، أول إنسان خلقه الله في هذا الكون يخلقت ربي سبحانه وتعالى سيجدي. وطبعا اسمه طبيعة الترابية واضحة، طبيعة الترابية واضحة في الإنسان. قال العلماء علماء البيولوجيا باللي سبحان الله كنا نحلل اسم المواد اللي تركب السيس الجسم البنادم أن تنتنف نفس المواد اللي موجودة يجدي في التراب، بدأ يعني كمية من التراب جاز تحليل المواد اللي نديس المغنيسيوم كذا الفوسفور مواد التفد نفس المواد التي يتكون منها الإنسان. وهذا دليل اسمه الدليل باللي فعلا طبيعة الإنسان ترابية. كذلك أكبر دليل أنه بنادم يموت، إذا مات الإنسان ما لا ديزوا يجدي سمي قانون يعني ربي خلقنا سيجدي. لا كانت تسيجدي كذلك المعاش الناس ماني لا كانت تيت معاشنا من التراب، طعامنا ترابي يعني بامتياز. يعني كانت تسيجدي زديغي قنوة سندول اللي يجدي منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. يعني ربي سبحانه وتعالى يتبين لنا أو الحق تسمى مش أكبر دليل بنادم يموت غادي يزوال يجدي سبحان الله مع الوقت غادي يدول يجدي. كنا نرقب يعني المقابر القديمة روح تحفرد زيني لني يعني بتيقن ربما يقنوا منيتو استغدا جديد التفت بسيني خسان بس بتيقنوا منيتو دا قديم طال به الأمد التفت سبحان الله يعني يدول دي جدي خلاص يعني يدوب يجدي سبحان الله. دليل باللي بنادم يدق الأصل يعود إلى أصله الترابي. سبحان الله تلاحظ حتى بورخسي بالزمن يعني تفد من أكبر الألعاب المحببة الشقنشرة خسنت الشقنشرة يعني يحلو يصنور رديس أن يجدي ربما استويد الألعاب استويد الجوي استويد البوبيات استويد كذا التفت سبحان الله قاعد يدور الشقنشرة كان نقب تروان الشقنشرة خسنت يعني أنورار يجدي. هاني بنادم سبحان الله من طبيعته يحن إلى أصله الترابي. ما تحاول غد بينا يعني أوسن بتد الحكمة ما هي الحكمة من خلق الإنسان من تراب. طبعا لو تنجم نسيوليها في الحكم الكاملة بس على الأقل أتشارك إلى بعض الحكم خاطر ربي سبحانه وتعالى يعني ولي خلق القنشرة ولي تجي القنشرة إلا لحكمة بالغة. طبعا ربما من الحكم لن يعني ربي سبحانه وتعالى يخلق بنادم من التراب تخوى الله تعالى من حكمته يخلق بنادم سيجدي يجو يعني أكثر مادة ربما منتشرة تمرت عند جدي بعد الماء ربما بعد ومن خاطر كان السم اللي المادة لن تطغى قاع في البحار والمحيطات عند من بس المادة تسمى مباشرة بعد ومن عند جدي
ربي سبحانه وتعالى يوفرت في كل مكان كاع ما نيتزول التافت يجري سبحان الله العظيم، وجعله ارخص ماده. كون التاويل ربما اطنان من التراب ربما ولات حد شي تسيو نديس، ربي جيت هينه ورخيصه ومتوفره. هم ربي سبحانه وتعالى مشينا ديس حكم كثيره، من بين الحكم ربي سبحانه وتعالى يعني باش يعني اسيس المد التواضع بنادم، اسمه باش كبنادم مني ادي السن قيمتس، ادي السن باللي توخلق سجدي من ماده هينه غنسيو ان شاء الله باذن الله تخفل نطفه. ربي خلق بنادم من ماء مهين، وجا ربي سبحانه وتعالى حاشا يحقر بنادم يهين الانسان يسوطس القيمتس، لا حاجه، بالعكس ربي كرم الانسان ولقد كرمنا بني ادم، ربي رفعه الى اعلى عليين، غير التنتي يخصني يسوط قيمتس، بصح ربي قارسي بنادم تواضع بالعاني خلق خصي جديد تجري جديد تبلش قديس تجور الديس تحفظ تغفس كاع ما نتزول التافت هامي ما باش كتتواضع تسند لاصلتش، لا تتعالى لا تعلو على الله، باش كون تشمرض ايمانتش في الخالقتش فربي سبحانه وتعالى، ديما تسند الا كان حد يخلقتش، الا كان حد يويجت، الا كان حد يسوجدش، الا كان حد هو ربك هو خالقك انت اللي تهلضتش. والقرب اللي لك نشي لك رب الكون، نشي لك الاله، نشي لك السيد، نشي لك السجور كلش، لا ربي انت خلقتش ابنادم، ربي سبحانه وتعالى انت السجوراتش. وذلك يعني صاحب الجنتين اسمي يلاحظ سومتوشلس باللي كانه تقنع العنجهيه، تقنع من الصلف، يقنع الكبر، كان يسمي يقنع عمانس يدول ضموني قاعد تشمر مانس يستغل يكفر ربي، وكذلك يتعالى على الناس، يرقب من صموني قاعد زيت نجومان قارس انا اكثر منك مال واعز نفرا تفضيل الانني الانني تلجاج والعياذ بالله تحفر في نفوس كثير من الناس. بتسينا مدوش لاس اسمه بتد العلاج النفسي اللي قدمست العلاج الرباني. الناس يعني مما نصحه الناس أكفرت قال له صاحبه وحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أتكفر دا بنادم سونيش خلق سجدي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا، يعني قارس كانوا يقارس هل تسوس مدفض دا مني مالوش خلق هادو اللي خلقيتش دول الاصلتش. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم، إلى ربي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. إذا توني من أعظم الحكم يا ربي سبحانه وتعالى باش كيسيس المدي بنادم التواضع، يخفض جناحه يمشي على الأرض هونا، ما نسى من استعمال بلا حد يعني بلا حد متواضع شي يحدني الطامرت سبحان الله، حدني سبحان الله الطامرت والو يسمى لا يتعالى ولا يتيري سبحان الله، كاع ما تيولي يجري كاع ما تيولي ساعه سكت العاصفه تسق الغبار غادي يحاول غادي يوطى سبحان الله. ربي قارس بنادم ربما ينزغك الشيطان ساعه توفد ساعه تريد ديما وطى يجديني الغبار عمرو اللي تقي ما جنا ديما يتوطى لو جنا. اذا ربي سبحانه وتعالى يسمى السي بنادم كيف غادي يتواضع الزاري ربي اسمه يذل لله تعالى يتواضع، كذلك يذل لعباد الله اسمه كيف غادي يسترسي منس الى عبادنا ربي سبحانه وتعالى، يعني لا يتكبر ويسيلي منس في حد ويرقب بمنس يعني يفحدو ذا. يبقى خصنا نعزم القصيده ثلاث ساتيك إلي أبو ماضي اسمه تعاير بنادم لأن متكبر متعجرف لأن موني قاعي يرقب مد ديزان تسات. قال في هذه القصيدة نسي الطين ساعة أنه طين حقير فصال تيها وعربدا، وكسى الخز جسمه فتباهى وحوى المال كيسه فتمردا. يا أخي لا تمل بوجهك عني، ما أنا فحمة ولا أنت فرقد، أنت لم تصنع الحرير الذي تلبس واللؤلؤ الذي تتقلد، أنت لا تأكل النضار إذا جعت ولا تشرب الجمان المنضد، أنت مثلي يهش وجهك للنعمة وفي حالة المصيبة تكمد. مهم قصيدة طويلة ألسيني أقدى أنت مثلي من الثرى وإليه فلماذا يا صاحب التيه والصد. الناس ما قدى نشي لك غنشتي نشي سجدي هامي تصد عني، هامي تتكبر عني، لماذا تتعالى عني. في ذلك يعني بتحد نصح يومن باللي ربي سبحانه وتعالى يخلق سجدي، باللي قاع مدني خلقت سجدي، ومن آياته أن خلقكم من تراب يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، أي نفس ما بين آدم عليه السلام. حد سبحان الله بته يدرك يحسه صموني التفت يعني عمر يمشي لا يتعالى على عباد الله، ديما يرقب منس أنت أنحطو ذا يعني لا يتكبر ولا يتعالى على الناس. كذلك تدخل تكون يغرس الفكر العنصري
فكر نسمى التقسيم، قال وني قبيلتني ونيس قبيلتو، ونيس شعبني ونيس فصيلتني ونيس دمني ونيس كولورني ونيس سوا لغتني. سبحان الله، يعني احسن دواء العنصريه، التفرقه تسمى القبليه والتفرقه يعني المشقه الشعوبيه. كذلك يتميز العنصري الشقش يدوى ولا مرض من بنادم يدرك سيجدي ميت يحس باللي كاع مدنو كل ماشي اللي انتو خلقن سيجدي. نعم يمارو يتفاوتون حدا من الله لحدا برشان. ماشي تورى في بعض الروايات ان ربي سبحانه وتعالى خلق بابا ادم عليه السلام يعني من تراب جمعه من جميع انحاء الارض. نرقب سبحان الله في بعض الصور انواع التراب، شرا دابرشان، شرا مارون، شرا فونسي، شرا موني فاتح، شرا. يقال انه والله اعلم ربي خلق بابا ادم من كل اسمي كانوا بيدي شونتيون كاع نجدي من التفاوت يتفاوتوا خلاص من عام يتفاوتوا. نعم ربي يجو او الاختلاف، ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم. يجو ربي والاختلاف بصح تكوني يعني مطيه سخريه جيت ربي باش كتسخر خصني باش كدير بغي ماني كيف يفحدوا ضدنا دير بغي راستيك ماشي الراسين الراسيزم مني الراستيك التكوينيك والعنصريك يعني ابدي رقب غيمانك وحدوا ضد. ايش الفرق ولا تفتيت؟ لا فرق بين عربي ولا عجمي ولا بين ابيض ولا اسود الا بالتقوى. ربنا يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. سبحان الله، قل حد غسه ونفكر يومن باللي سيجدي اسمه الاصل الترابي ابي يتمعارف تخ كاع مع مدنو كل ماشي لان عمرو اللي تفرق واللي قالوني انه وني خطيه انه الشعب الفلاني انه حرمات جلال كاع. يعني الاصل المسلم المؤمن اسمه بالقران هاد معارف كاع مع مدن كاع عاد رزم غولي كي مدن كاع اد بالغ تدعو غطفه بلاتي احسن اد المدرس مدن. لاحظ نسمع سبحان الله فكر القران يتغير بنادم. انت لا شد فهمت او الامراض كنرقب في بعض البلدان الماريكان في جنوب افريقيا مثلا من يوض الراسيزم يعني بين البيض والسود. نركب لان بعض الاشرطه وسيخ ستني يتبع يوضني لدرجه يعني تفرق جري من لاندي برشان. يعني تفذي من لان نغرس المدارس نسن واحد نسن يبرشان نعز من واحد نسن الحافلات ان واحد نسن اكرمكم الله حتى يعني المراحيض ان واحد نسن شنا نغمك لا فوتو في هذه الايام يعني الفيسبوك التفت يقن سيد اموني اسود يعني خلق رب العالمين دبرشان يوتف في جامعه من ارقى الجامعات زعما في امريكا كلاسانت واحد سجين تلقيس واحد يتقيمه طلبه كاع واحد نسن يتقيمه واحد اقدا بالمناسبه يفقد انت كاع يفيد ترفع عن اسم القضيه التفاوت اللي عمري في العنصر في اللون في الجنس في العرق ولا تفتيت. للاسف رقم تسمى المرض فهمت هامي كلمه في القران توهجر برك الدفاع او الراسيزم ما يسمى يعني تسمى نسمى الداروينيه الاجتماعيه والفكر اسمه الخبيث لان الله يسر يوضي يفرق مدن يجو مدن شيعا يجو مدن طبقات دون تعطيهم الصحه ابدا تستفن مدن قال انه من الدرجه الاولى انه فايت الدرجه الثانيه الدرجه الثالثه اموني جن قاعد يدق الباران جن ومشكلته تقيم فقط من يعني نظريين وبركه تيوض حتى الى حروب تيوض تجاني وضن في بعض البلدان تجان حدائق حيوانات للبشر. هامي قال لي انه من الدرجه الثانيه انه اسمها تسمى يعني درجه متاخره تطوريا في زعمهم ركبن اسمه وجنتين وجي من تراب يعني وتنرقبن من تراب يخلقتنا ربي كيف لاش اين سواسيني كاسنان المشطتين النبي صلى الله عليه وسلم الشخص تماما. ركبت اسم الفكر بنادم ما يجمد في القران كلمه واحده في القران هذه يمكن التغيير بنادم. كذلك يعني من حكم لان ربي سبحانه وتعالى يخلق بنادم اسمه بنادم يؤمن باللي ربي خلق تجدي باللي اي انسان في العالم ربي خلق تجدي ماشي نغنطروا باللي تكوني غس حواجز وتكوني شخص يزوبستاكل مع مدن كاع يتمعارف كاع يخص مدن كاع يعني ماشي قال الفكر الانساني يسمى حقوق الانسان مرة نتغنون بها الحقيقه القران هو الذي اصل لحقوق الانسان اسمه هذه عاد الشخص يقلنا ماشي نلقى الحاجز نفسي ابدا مع هذه ما عارف مع حد ادي نلاقى مع حد ماشي غادي يعزم معاه سيدي يستفاد. كذلك ضخ وللتسود بدي اجي وقد هذه عاد اسمه يرهب ويخشى ويخاف انسانا مهما كان اسمه مقصود بالخوف يعني تحس يسكن الرعب وتحس مونيسيك الترجيجيت. كذلك تدخل يتعظم وللتوضه دي عظم يقل حد غادي يقدس خلاف ربي سبحانه وتعالى. هذه عاد طبعا اكيد انه المسلم نحترم كاع مدن. كذلك يسنو شي مدن درجات نسن كل حق مرتبه تسنعم بالتونيد الملك نض الرئيس نض زعيم نغسك درجه احترمه بصح التوضه غتقدس
والتوضغ بدي الترجيج يغسيس بدي أرعبوا منه. ليش؟ سبحان الله كان حد يومين بدي سيجدي أي تصربي الخوف بدي توقد غا سكان رب العالمين الخالق وحد سوقد سبحان الله. أي خوف العبد، خوف عبد يستمن، أي الرعب من الناس، أي الهلع وني السجود وني غسق قراض وني الملك وني إيش كاع والفكر بإذن الله ربي سبحانه وتعالى. يعني أي صفة سيس. إذا لاحظت ماشي نغل القرآن سبحان الله، يعني إذا تغلغل، إذا تنور باسمه، إذا استنار به القلب بنادم، يعني التغيير المنظومة الفكرية والتصورية والنفسية تغير رأسا على عقب. كذلك يعني من تختم ربما سي الحكم لأن ربي سبحانه وتعالى يعني يخلق بنادم سيجدي أجي يحس بنادم باللي يعني أنه اسم رب العالمين يكرمت ربي سيس شنس ليس وجيس البدنس وجيس بالتركيبة البيولوجية لنا الفيزيولوجية. رب العالمين يكرم بنادم السرس بتلك النفخة التي نفخها الله تعالى فيه. اسمها خاطر ربي خلقنا اسمها مادة وروح. نعم يخلقنا سيجدي بصح وجي تركيبتنا كان دي جدي بركة لا لا دي سيجدي لا غنرق المكون لا غنرق شرا مهم في تركيبتنا أي الروح ربنا. فإذا سويته خلقته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. صح لجاجنا غير الروح ني همي بنادم يا ربي كرمت همي بدت الشن بنادم بدت القيمة بنادم سمعتها قيمة بنادم بتلك الروح لأن ربي سبحانه وتعالى يتجوجاجس. في ذلك اسم مما يستتبع هذا يستلزم هذا أنه بنادم لا يتفخر الأصل، يعني تفخر أصل جسدك مهما حد وش يصرف بجمال وش يصرف بالزين وش يصرف بقوة. هذه السم اللي مخلوق من تراب، هذه السم اللي يفتخر بشيء خسيس، اللي تفتخر قشرة وضيع هي لا قيمة له. بالتالي يفتخر نتاع صح طبعا وإن كان لا يجوز يعني بدا يتكبر نغبدا يورائي يعني قشرة لأن حقيقة نفخر به الإنسان من لا يعني غير قشرة تسمى الرقي الروحي من الروح ارتقت إلى ربها، ارتقت إلى العالم العلوي طبعا بالتزكية بدا يزكى النفس بدا يطهر ولس. رب العالمين تشمر بتلك الروح وجي بالجسد. اسمى الإنسان لا يشرف بجسده ولا بملبسه ولا بمظهره ولا بتركيبته المادية وإنما يشرف بروحه. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. وكذلك اسمع السم اللي بنادم ينبغي أن يهتم الروح سجان البدنس. نعم البدن إلي اسم التركيبة الترابية لي مأكل ومشرب ودواء وعلاج، بس هي قشرة أهم يعني تبتهي الروح وتمتتي. لا ينبغي أن نغفل عن تغذية أرواحنا الاهتمام بأرواحنا. إذن هذه ربما بعض خواطر يعني قصيرة حول قوله سبحانه وتعالى ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما إلى آخر يعني هذه الأوصاف الجميلة لعباد الرحمن. بارك الله فيكم.